البنات مع بدا المغيث من اليوم وليداتك ما غادي يبقاو يمرضوا. اونتيبيوتيك طبيعي 4 ديال الوصفات غادي نقدمهم ليك في هذه الحلقه اللي غادي يحميوك انت والعائله ديالك من البرد وكذلك الكحه والرشح والحلاقم او ما يسمى باللوزتين، وغادي ينفعوا كذلك حتى بالنسبه للناس اللي وليداتهم تيمرضوا بزاف كطلع عليهم درجه الحراره كيعمر لهم الصدر ديالهم في هذه الفتره ديال التغيرات ديال الجو خاصه في الخريف، وكذلك كذلك عندهم مشكل ديال الحنيشات وشهيتهم مسدوده. اجيو نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير معنا، واكيد مكونات سهله وبسيطه. الثوم الاحمر اللي كيتعتبر انتيبيوتيك طبيعي مقوي للمناعه مضاد للجراثيم وكذلك يخلصنا من الطفيليات. غادي نحتاج 4 ديال الدروس نديرهم في هاد لايبيتيكا ونديرهم فوق البوطه يطبخوا. فوالا كيف شفتوا معايا. من بعد ما غادي ندير ليهم الطياب ديال البكري كيف كنسميوها بالعاميه المغربيه ويطيبوا مزيان. غادي ندوز للمرحله المواليه. هذيك المياه غادي نحتفظ بها حيت ضروريه في عده استعمالات ما غاديش نرميها. غادي ناخذها نخويها هنا ومن بعد غادي نضيف عليها مكونات اخرى اللي غادي تعطيني شكل ديال سيرو. 2 ديال المعالق كبارين ديال السكر ثقيل او السكر كلاصي، كذلك غادي نضيف عليها القليل من الزعتر. في هذه الاثناء غادي ناخذ دريسات ديال الثومه اللي سلقت. فوالا غادي نمعزهم بهذا الشكل. تيوليو بحال الشكل ديال البوماده. وفي وصفتنا ضروري ما ناخذ الحمراء ماشي البيضاء. من بعد غادي ندوزو المرحله المواليه ونضيفو المكونات ديالنا. هاد الوصفه راها كترطب حتى الحلق الا كان جاف وكتعالج الربو والسعال والرشح. غادي نضيف ساشيه ديال الفانيلا وغادي نخلط جيدا. حتى كيطلق لي هذاك السيرو كنضيف نصف ملعقه ديال السكر ثقيل اولا السكر كلاصي. انا ملي كيكون عندي الحلق جاف كنولي معرضه حتى الكورونا. فوالا كيف شفتوا معايا. وغادي نضيف كذلك مكون اخر اللي انا شخصيا ما تيعطانيش في البرد اللي هو الزنجبيل او سكينجبير. غادي نحتاج منه راس ملعقه فقط.
نخلط ونوضع الخليط جانبا. غادي ندوز للوصفة الموالية. غادي ناخد 3 ديال الفصوص على حساب السن ديال الوليد. نحيد هاد البلاصة اللي مضروبة، او كذلك على حساب السن ديال الشخص. فوالا. ومن بعد ما غادي نخلط هاد المكونات كاملة، اولا غادي نمعك هاد المكونات. غادي نضيف انا من الافضل انني ندير غير 2 ديال الفصوص فقط. وعلى فكرة راه تيحيد حتى الديدان اللي تتكون في البطن. غادا نضيف هنا كيف كتشوفوا معايا زنجبيل او سكينجبير. غادي نحاول نحيد هاد البلاصه اللي تتكون كحله. فوالا، غير راس ملعقه فقط. ومن بعد غادي نقوم بخلط المكونات. ممكن انك تضيفي معها قطعه من الجبن، وممكن اننا نكتفيو بزيت زيتون خاصه اذا كان مطحون ديال العام. نقوم بخلط هاد المكونات كيف كتشوفوا معايا. وغادا نضيف اهم مرطب لجفاف الحلق القاضي على الجراثيم، واللي اكيد كيرفع لي المناعه ديال الجسم بشكل رهيب، اللي هو العسل. فوالا كيف كتشوفوا. غادي نخلط تنحصل على واحد الكريمه، وهنا غنضيف معها قليل من السكر كلاصي في حاله الى ما توفرش عندكم العسل. نخلط جيدا. ممكن تعوضوه كذلك بشويه ديال الفليو في حاله الا كان ضاربكم البرد بزاف وكتعانيو من المشكل ديال العطاس بزاف. خلط مزيان. ومن بعد غادي ناخد واحد الكأس، غادا نضيف فيه 2 ديال الحبات كيف كتشوفوا معايا، اولا حبه واحده على حسب نتوما شنو متوفر عندكم. ومن بعد غادي نقوم باضافه القليل من الحليب ديال الماعز اولا ديال الجمل اولا ديال البقر. نخلط هاد المكونات جيدا. ومن بعد غادي نضيف باقي الكميه. غادي نضيف عليها كذلك القليل من العسل ديال الكاليبسوس
اولا ديال الدغموس على حسب نتوما شنو توفر عندكم. جميع الوصفات ناخذهم في الليل دون شرب الماء من وراهم، وبالشفاء العاجل للجميع.